يفيقوا. راه كاع الشعوب، كاع الدول العربية فاقت وعرفت شنو هو الحق ديالها. خصنا نعرفوا بان الفوسفات ديالنا وبان جوج بحور ديالنا وبان الكرايم ما خصهاش تبقى تفرج. هذا حقنا وحق الشعب المغربي. المغاربة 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 المسؤولين zéro، الوزارة zéro، الحكومة zéro، وبغيناها يطيروا، بغيناها يطيروا، بغيناها يطيروا، بغيناها يطيروا. والشفارة والوزارة واحنا جايين، والشفارة والوزارة واحنا جايين، لا ما عرفتش شنو كاين. والوزارة واحنا جايين. نعم ديري تجريات. مطلوب، والناس اللي داخل هنا واللي واقفين عارفين بان الحاقد مطلوب. حاقد ما عمره ما اذى شي واحد. حاقد حيت بالراب ديالو وبالفن ديالو شدوه، ودابا راه كيدوز اكثر من شهرين وفي عكاشة بدون محاكمة. داكشي علاش كنقولوا حنا استقلال القضاء. قاضي التحقيق لحد الان ما سمعش للشهود ديال الناس، سمعوا غير الشهود ديال ديك البلطاجه. كيف ما قتلوا البلطاجي في فوعياش كيصيفطوا البلطاجيه. الاخ علي تا هو كيصيفطوا ليه البلطاجيه باش كيضربوه. هذا اسلوب كاع الانظمة الفاسدة اللي كتبغي تقتل المناضلين ديالها. ولكن حنايا ما غاديش نتفاكوا على الحاقد، وغادي نقولوا اللي قلت لكم، قولوا طلقوا، طلقوا الحاقد، طلقوا الشرفة، طلقوا الفنانة، طلقوا الحاقد، طلقوا معاد، طلقوا الشرفة، طلقوا معاد. شدوا الشفارة، شدوا الوزارة، شدوا الحكومة، شدوا شدوا الشفارة، شدوا الوزارة، شدوا الحكومة، شدوا الوزارة والشفارة واحنا جايين، والوزارة والشفارة واحنا جايين، والوزارة والشفارة. هذاك الشيء في المحل ديما بس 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 بادي باش انا حابس بس بس بادي.